الحب، الزواج، الطلاق، الزوج، بيت الحما، الولاد، الطبيخ، الغسيل، القراءة، الصوت، المجتمع، الرغبة، الجمال، الطاعة، الفقر، التعليم، الأسماء، البيوت، البلد، المدرسة، الظروف، العمر، الزمن، الوقت. هاي أنا. تزوجت لما كان عمري 14 سنة، 15، 17، بتذكرش. بكيت ألعب بالحارة مع صاحباتي وزوروا شهادة ميلادي. كنت مثل طلق الريحان، صغيرة وطرية، والندى بغسل عيوني اللي تفتحت على أشياء كبيرة ما بعرفها. صرت مثل ورق الزيتون، أخضر وصلب، وبعطي الكل ما باخذ من حدا. هسه أنا مثل لوح الصبر، بعيش بدون مي. بكيت عنيدة، شو بتعرفوا عني؟ مين أنا؟ أنا الأوليفيرا. مرضت، صرت مثل ورقة شجر أكلها الدود وصفرت، وصارت كل يوم تهرب من حالها ومن الناس وتتخبى بالشجرة وتلتف على حالها. فكروني دودة أو حلزونة، بطلوا يميزوني، بطلوا يعرفوني، بطلوا يشوفوني. بطلت ورقة، صرت حلزونة بطيئة لزجة مريضة. اختفت ملامحي وراح صوتي. أبوي كان كاسي وعنيد وجلف وبيضرب وكل شي ممنوع. اتزوجت علشان الطرحة البيضة، علشان أحب وأنحب، علشان يكون لي كيان بين الناس، علشان أعمل حياة زي كل الناس، علشان أصير أم، علشان أتحرر، علشان أخلص، علشان أهرب، علشان السترة، علشان أهلي وحكي الناس. الحب، الحب أساس حياتي. قصتي بدت معه وحياتي انتهت فيه. الحب مش للنسوان. لما كان عمري 19 سنة حبيت زي كل البنات، دريوا أهلي وقرروا يستروا علي، جوزوني لواحد أكبر مني. بشك في إذا حمر وجهي أو خفت من صوته أو قرأت رواية رومانسية، إذا نسيت الطبخة على الغاز، إذا قلت لا، إذا حضنت ابني الصغير. صرت أخاف، أشمئز، أخرب، أضرب، أكسر، أتفشش، أكبت. صرت أشك بحالي. بتحبي؟ لا، ما بحبه. بحبه، بحب ولادي. الحب كلمة كبيرة. بحبه لأنه فهمني. حاولت أحبه، هو ما قدرش. الحوار مهم بين الناس، مهم بين الزوجين. الصوت بالنسبة إلي هو الحوار. الصوت بالنسبة إلي صياح ورعب ومسبات، صوت الكف والعصبية، صوت مفتاح الباب اللي تسكر علي ومنعني أشوف ولادي، صوت القاضي لما طلقني، صوت الجلي والمي من ساعة الفجر، صوت الليل الطويل وهو مع وحدة ثانية صاحبتي، صوت انبح، مرض،
صوت تجمد بحنجرتي. أنا كنت بدي أكون مرشدة اجتماعية، كاتبة ورسامة، مدرسة، مصممة أزياء، رئيسة بلدية، قاضية شرعية، صحفية، ممرضة، كوافيرة، محامية. كان نفسي أصير مدربة سواقة. وبعدين دم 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 قررت أنتحر. لا، قررت أتطلق وأربي ولادي. لا، قررت أعيش معه علشان ولادي. لا، قررت إني أصحى. لا، قررت إني أغير. لا، قررت إني أتغير. قررت إني ما أندم. قررت إني أحب. قررت إني أحب حالي. قررت إني أعيش. قررت إني أتعالج وأهتم بحالي. قررت أكمل تعليمي. قررت إني أحكي لا. قررت إني أخلي الكل يشوفني. قررت إني أحكي وأطلع صوتي. قررت إنكم أنتوا تسمعوني. هذا صوتي.